عدي الدباغ بيقولوا انه خلاص خلص في القاهرة، كمان بيوقع العقود وهيشارك في التمرينات، وتقديم الصفقة هيبقى خلال يومين بتيشيرت الزمالك الجديدة. هي دي الصفقة السوبر اللي كان كل الجمهور منتظرها. طبعا كان في كلام ان الصفقة السوبر هيبقى مهاجم اجنبي، بس نظرا لان سيف الجزيري لبت في الذرة وقعد قال لهم مش ماشي، فالوقت زنق، فاضطر جون ادوارد يشتغل ببلان بي ان هو يجيب مهاجم فلسطيني. عدي الدباغ عنده 28 سنة، اشول، كان بيلعب في البرتغال. ارقامه كويسة مش وحشة. كان هو اصلا بيلعب مهاجم صريح وجناح ايمن، وده هيبقى مفيد قوي في سكواد الزمالك. غالبا فيريرا هيبدا بيه كجناح ايمن، لان هو ده المركز اللي عندنا فيه قصور، زائد انه الراجل مقتنع جدا بناصر منسي في مركز المهاجم. الحاجة التانية ان هو وناصر هيكملوا بعض جدا، واللي هيبقى المهاجم ناحية الشمال او الجناح هيبقى شيكو بنزا. هو وناصر عكس بعض، ناصر مهاجم صندوق، بدني قوي، فينشر جامد، الكلام ده كله. عدي سريع، بيراوغ، بدني مش اقوى حاجة، بس دايما قوي في الواحد على واحد. دايما بيكسب المراوغات، لكن في الالتحامات مش احسن حاجة. الراجل ده يا جماعة جاي 350 ألف دولار على قسطين، وده يبين لك المجال السابقة كانت بتعمل ايه. يعني مش هقول لك اكتر من ان سامسون ونداي كانوا جايين بمليون دولار، وموتيابا اللي جه قعد شهرين وكان اصلا تحت السن جايب 350 ألف، نفس رقم عدي الدباغ. وعمر فرج الفلسطيني اللي كان موجود السنة اللي فاتت بمليون و100، اللي هو اصلا احتياطي في منتخب فلسطين لوسام. عدي الدباغ احسن مركز بيلعب فيه هو مركز 10، وحتى بيلعبها في منتخب فلسطين تحت وسام. ولكن دلوقتي احنا مركز 10 غالبا هيلعب فيه ناصر ماهر، فالراجل هيوظفه يا جناح ايمن يا مهاجم، وفي الاغلب هيبقى جناح ايمن. الراجل سجل مع منتخب فلسطين 16 هدف في 32 مشاركة، سوري 42 مشاركة، جاب 16 هدف. هو الهداف التاريخي اصلا منتخب فلسطين. وعشان تعرف قد ايه ده رقم كويس، فهو وسام ابو علي جايب 4 تجوان بس. زي ما قلت لكم، سريع ومراوغ بس مش قوي بدنيا. هيعمل ثنائي كويس قوي مع ناصر منسي. الراجل ده بدأ في فلسطين، جاب 40 جون في موسمين مع نادي اسمه هلال القدس، وبعدين طلع الكويت، اتنقل بين الأندية. جاب 23 جون في حوالي 38 ماتش، كان رقم مش وحش برضو. ومسيرته في البرتغال قلت شوية، لأنه المنافسات طبعا هناك أقوى بكتير، وده على فكرة السبب اللي مخليه يجي الزمالك، عايز يرجع نفسه. متفائلين جدا بعدي. المفروض ان هو القطعة اللي كملت السكواد خلاص، المفروض ان احنا كده انهينا الصفقات تقريبا، فاضل بس باك رايت يبقى مع عمر جابر وخلاص. قولوا لي ايه رأيكم في الصفقة، ومستنيكم في الكومنتات.